فهي الصوت يعني يحتاج أنك تدرب صوتك. سمعتم ما توقعتم بهذا الأداء، أنا كنت أكلم أقول أنا عندي الموضوع. سمع بدون ولا غلطة. نعم. عبارة عن وقت زائد لصاحبه. نعم. لا تحرمنا أجر تلاوتك للقرآن. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. يوم واحد في الأسبوع ما تستطيع أن تخصصه لك أو لابنك لحفظ القرآن الكريم ويكون يوم للقرآن. هذه فكرة مشروع واحة القرآن اللي يشرف عليه إمام مسجد الدولة الكبير القارئ الشيخ فهد واصل المطيري، والجميل أن الشيخ نفسه تخرج من هذا المركز المتميز. مخرجات جميلة، منهج رائع في حفظ القرآن. خلكم معاي في هذه الزيارة الجميلة. شيخ فهد الغالي أبو عبد الرحمن، مشروع حلقات واحة القرآن، كيف بدأ هذا المشروع؟ كيف أتت الفكرة؟ حدثنا عنها. هذه الحلقات حلقات واحة القرآن، احنا اليوم في الميدان في هذا المكان. هذا المكان لكن نسأل الله أن يمن علينا ويرفع عنا الوباء والبلاء ونشوف الطلاب يرجعون إن شاء الله تعالى يا رب. هي في الحقيقة شيخنا امتداد لحلقات الحلقة الدائمة لتحفيظ القرآن، صار لها تقريبا 25 سنة. نعم. تابعة لجمعية إحياء التراث فرع العرضية. توقفت لأمور كثيرة، لكن احنا قلنا نعيد بداية هذه الحلقات بقوة. من 25 سنة في هذا المسجد، في هذا المسجد المكان. وفي كم مسجد في المنطقة، لكن الحلقات شغالة بفضل الله عز وجل. بل أنا في يوم من الأيام كنت طالب في هذه الحلقات. ما شاء الله تبارك الله. نسأل الله أن يجزيهم عنا خير الجزاء. آمين. بدينا في شهر 9 2018. الخطة كانت حلقة متميزة عن غيرها من الحلقات، كونها يوم واحد في الأسبوع. الله. نعم. وفي يوم إجازة، يعني ما حد له عذر أنه يتخلف الله. عنها. في يوم السبت، وعلى فترتين. الفترة الأولى من الساعة 9 إلى صلاة الظهر، والفترة الثانية من بعد صلاة الظهر إلى صلاة العصر. هو يختار. نعم. ما عندنا أي إشكالية يعني. نعم. حلقات واحة القرآن، والتي تهتم بتحفيظ القرآن بإتقان من خلال منهج مبسط على مبدأ قليل دائم خير من كثير منقطع، ومقرها في منطقة العرضية، ويشرف عليها الشيخ فهد واصل المطيري. طبعا حتى نصفي قضية الطلاب قابلنا قريب من 400. نعم. ووصلنا إلى العدد اللي احنا نبيه 242 طالب. ايش معنى؟ لأنه عبارة عن 22 محفظ. الله. في كل محفظ 11 طالب، 242 بالضبط. الله. والله شيخ ما أكاد أبالغ إن قلت لك حجم الدهشة والذهل اللي وصلنا له مع الشباب، الطاقم الإداري والفني، أن الإقبال يعني في مناطق ما كنت أتصور أن في منها متسابقين أو طلاب يجون يحفظون. الله أكبر. في ناس كنا نستقبل من الجهرة. لا يمكن أنسى الطالبين اللي جو من أم الهيمان، منطقة علي صباح السالم، تقريبا ساعة ونص. يعني بعيد بعد استراتيجي. لكن الناس بحاجة ومقبلة بفضل الله عز وجل على القرآن، وتبحث عن الإتقان. قسمنا المحفظين بفضل الله عز وجل مثل ما أنت شايف شيخ الحلقات 22 حلقة قائمة على 4 مستويات. والنقطة الثانية، وفرنا حتى نتأكد من قوة ومتانة الحفظ 4 حلقات مستقلة في كل فترة، يعني 8 حلقات تختص بسرد المقرر السابق. يعني أنت ما تبدأ بمقرر جديد إلا لما أضمن أنك أنت سمعت وسردت ولا أخطأت. نعم. بل شددنا أي طالب يتجاوز الخطأ الواحد الشيخ يضطر أنه يقول له قم راجع. نعم. حتى نضبط قضية أن ما يتجاوز هذا الطالب الربع حزب فما فوق إلا بإتقان. سمع بدون ولا غلطة. نعم. إذا أخطأ خطأ واحد هو في الأصل عبارة عن وقت زائد لصاحبه. نعم. وهذه الفائدة أخذناها من الشيخ علي الحذيفي الله يحفظه ويطول عمره على الطاعة. هو عنده طابور طلاب يقرؤون، إذا أخطأ الأول يقول له تفضل
خلاص انتهى الموضوع. يعني لا تناقش، هذا الوقت الزايد ترى وقت نعم. اللي بعدك. نعم. فانت لا تطول نعم. الموضوع. نعم. اكبر انجاز بفضل الله عز وجل وصلنا له ان اعلى نسبه غياب كانت 12%. بس في كل سبت في هذا المسجد يتوافد من 200 الى 350 طالب. تبارك الله. يعني تجاوزنا على المنظر جميل. شفت الدوي اللي لما اشوف حلقات المدينه المدينه انت تتكلم قاعد احس فيه، يعني انا قاعد سبحان الله والله الذي لا اله غيره. يتحمس الواحد، بل بعضهم كان يقول انا مثلا جايب عيالي من الساعه 9 بامكاني اروح اقضي مشاويري، اطلع يقول ابي اقعد اشوف، اقعد واراجع اتحمس، بس افتح المصحف واقرا لي حرف حرفين اتاجر فيه مع الله. من بدينا اللقاء وانت تقول تجاره مع الله سبحانه وتعالى، تجاره، وهذا هو الاساس شيخ فهد. يعني اللي قاعد يعلم مثل ما انت قلت ووضع هذه البصمه. احنا اليوم موجودين، باكر احنا مو موجودين، لكن كل شخص حفظ القرآن. انت قلت لو واحد لك ثواب كل آية ما تليت إلى أن تقوم الساعة. هذا الولد سيقرأ الفاتحة إلى متى؟ الله أكبر. وهذا تميز جدا. هذه التجارة الرابحة فعلا، أنهم يرجون تجارة لن تبور. نعم. الله يجزاك خير شيخ فهد على هذه الجهود المباركة، وكثر من أمثالكم. قبل 10 سنوات زارني شيخ أحمد الرشيدي وهو حافظنا اليوم وضيفنا اليوم مسجد الدولة الكبير، واستمرت زيارته تقريبا كل اثنين وخميس كان يزورني. كنت أشوف حرصه على إتقان القرآن وحفظ القرآن. أنا حريص أن أمثال الشيخ أحمد الرشيدي عسى الله يحفظه، حفاظ القرآن أصحاب الأصوات الجميلة، إنهم يقدمون لإمامة الناس في المساجد، صلاة التراويح والقيام. وأنا فعلا شاركت الشيخ أحمد في أكثر من مسجد في الكويت لصلاة التراويح والقيام. قصة الشيخ أحمد جميلة جدا ومحفزة لكل شبابنا. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. سبحان الله شيخ أحمد، أحيانا يكون حديثنا عن حفاظ القرآن وإتقانهم ورحلتهم مع القرآن يكون سبب رئيسي وكبير في حفظ كثير من مشاهدين القرآن. صحيح. لذلك احنا نبدأ معاك، كيف بدأت مع رحلتك في القرآن؟ يعني اللي أذكره لما كان عمري 12 سنة تقريبا. نعم. بديت أروح للمسجد يعني. نعم. كوني صغير. فكان عندي دافع ودي أأذن. قلت للمؤذن أذان. قلت للمؤذن ممكن تخليني أذن؟ قال لي أذن. فاسمع صوتي، قال ما شاء الله صوتك جميل، كم تحفظ من القرآن؟ نعم. فاستحيت شوي يعني، ذاك العمر 12 سنة. نعم. كنت حافظ جزء عمه وتباركه. نعم. فقال لي إن شاء الله تحفظ القرآن كامل، ترى القرآن سهل، احفظ القرآن. فقام يحببني في المسجد، يخليني أذن. الله. يكون موجود، أذن يا أحمد. شوف الأسلوب. فصار صار ارتباط بيني وبين المسجد. نعم. كذلك ما أنسى شيخي اللي كان يعني مشجع لي، هو الشيخ المقرئ مطلق خميس العازمي، من خلال تقديمه لي في الصلاة وتعليمه لي التجويد والقراءة. بعد الإمام إمام مسجدنا كذلك قاعد يسمع صوتي، قال ما شاء الله لو تعلم التجويد. نعم. ترى التجويد سهل، بس أنت مو حافظ أحمد، ليش ما تحفظ القرآن؟ قلت ما أقدر أحفظ يعني. قال لا، غيرك صغار حفظوا القرآن. نعم. قال لي أنا حفظت القرآن وأنا طالب مبتعث برا كبير. نعم. قلت طيب شو الطريقة؟ قال احفظ وجه في اليوم بس. فكنت أحفظ بروحي وجه. بعدها شفت يعني العملية صعبة شوي، شفت دورة صيفية الحفظ البقرة والعمران. نعم. قلت أنا بدش بالصيف. نعم. الدورة هذه حفظت البقرة وآل عمران ولله الحمد، فحسيت أن القرآن سهل. نعم. لكن أبي منك مثابرة وعزيمة. صحيح.
وبدأت يعني والله الحمد بعد البقرة والعمران كنت كثير السماع كذلك بعض الصور. نعم. حتى وجدت نفسي لما مريت عليهم حافظهم سماع وأنا ما أدري عن نفسي. بدأت بحفظ كتاب الله عز وجل عندما كنت طالب في المعهد الديني تقريبا في المرحلة الثانوية. من الأمور اللي كانت يعني مشجعة ومحفزة لي لحفظ كتاب الله عز وجل الصحبة الصالحة، كان لها بالغ الأثر. كم عمرك ختمت القرآن شيخ أحمد؟ ختمت القرآن عمري 18 سنة. تبارك الله. من كان شيخك؟ في البداية كنت أحفظ، هذا الخطأ اللي ما ودي أي حافظ يقع فيه. نعم. كنت أحفظ مع نفسي. نعم. يعني كنت أسمع شريط وأقرأ مع المقرئ نعم. نفسه، وحفظت القرآن. بعد رحت قريت على الشيخ، وجدت فيه بعض الأخطاء اللي لابد أنك تقرأ على شيخ، لأن القرآن نعم. سبحان الله يؤخذ مشافهة. نعم. كما أخذ النبي عليه الصلاة والسلام. نعم اللهم صل وسلم عليه. نعم. شيخ أحمد، أعظم وأجمل لحظة في حياة كل حافظ وقارئ هي لحظة الختمة عندما يختم القرآن. حدثنا عن هذا اليوم شيخ أحمد. والله يعني عشتها مع نفسي يعني. نعم. كان هذا المشروع يعني ما كنت أعلم في أحد. نعم. بيني وبين نفسي. نعم. مشروع يعني اتخذت عهد على نفسي أني أحفظ القرآن. نعم. فكنت يعني ما بلغت أحد. ما بلغت أحد أبدا. بيني وبين نفسي. نعم. كنت بخصص وقت العصر هذا لي. نعم. لحفظ القرآن ومراجعته إلين من البقرة إلى الناس. بدأت من البقرة إلى الناس. نعم. لما وصلت يعني ما أقدر أوصف لك شعور هذه اللحظة والله. نعم. ويعرفها كل حافظ، وأنت تعرفها شيخ فهد أكيد. نعم. يعني لحظة إلى الآن أنا يعني ماني مستوعبها والله. الله أكبر. إي والله. فرحة الوالدين شيخ أحمد. شو أقول لك، أني كنت إن شاء الله فاجأتهم. اي والله بلغتهم يعني وحتى هم ما كانوا يدرون عن اللي قاعد اسويه. هذا الغريب يعني شيخ احمد. يعني العاده الواحد لما يحفظ القران يعني ترى انت حاله غريبه بالنسبه لي. الله يعوضك شيخ احمد. يعني الواحد لما يحفظ القران امه تدري وابوه يدري. لا ما حد يدري ابدا. اي والله. فانت لما تدخل عليهم فجاه وتقول لهم ترى انا ابشرك يا يمه تراني حفظت القران، وابشرك يا يبا تراني حفظت القران، لازم نعرف. بلغتهم يمه يبا ترى ختمت القران اليوم. عبالهم قراءه. نعم. لا حفظ. اي مو مستوعبين يعني. الله. متى بلشت انت متى؟ الله. فهذا هو يعني مشروع. انا كنت يعني بالي اني البس ان شاء الله والدي تاج الوقار. وصلينا بعدها في الخالديه شيخ. صحيح ب 2012 مسجد العثمان. ايام جميله. الله كان من اجمل الايام والله. كنا نفطر مع بعض ونطلع مع بعض. صح بسرعه. اي نعم. انا طبعا الشيخ احمد اذكره يعني واحنا نتذكر مع بعض هذه الايام الجميله. اذكر في 2010 و2011 صح. صحيح شيخ. كان يمرني شيخ احمد مسجد الدوله ونتجمع انا معاك والشيخ فهد واصل والشيخ تامر العدواني. كان حريص الشيخ احمد. الله يحفظك. حريص على وجودك في المسجد وجلستنا مع بعض حتى صلينا مع بعض انا معك في. هذا بفضل الله ثم فضلك شيخ فهد. الله يحفظك. انتم تستحقون والله يا شيخ احمد. الله يحفظك. انت صليت معنا في مسجد الدوله في التراويح. صحيح ب 2011. تعرفت على الشيخ فهد واتاح لي فرصه يعني كتشجيع منه للصلاه في صلاه التراويح في المسجد الكبير. فكانت هذه التجربه يعني لها اثر. فاذكر رحنا للشيخ وليد رحمه الله عليه. الدكتور وليد رحمه الله عليه. اي نعم. فلما سمع تلاوتنا قال شاركنا صلاة. تذكر جلستنا في الغرفة. اي والله اذكرها. والدكتور وليد جالس رحمة الله عليه. يعني الله يشهد كلمني. صحيح. كان فرحان فيكم والله يعني. الله يرحمه ويغفر له ويوسع عليه. اي والله. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. أنت سبحان الله شيخ أحمد من إلى يومنا هذا عسى الله يبارك لك من أكثر الشباب تنقلا في المراكز الرمضانية وإمامة الناس. يعني أنا شاركتك في أكثر من مسجد. صحيح. شنو لها أثر عليك هذه الصلوات شيخ أحمد كحافظ وكمتقن؟ والله شيخ فهد يعني أنا بطبعي ما أحب أرد أي شيء في القرآن. الله أكبر. يعني جيت البرنامج هذا لأنه موضوع القرآن. الله أكبر. لو موضوع ثاني ممكن يعني نتعذر فيه أو يعني ناخذ ونعطي فيه. لكن في القرآن أبد والله. الله يجزاك خير. بالنسبة للمراكز كذلك أنا حريص أني أشارك بأي مركز يكلمني يعني. فسبحان الله لما تروح المراكز هذه فيها فائدة لك. نعم. قبل
لا تكون الفائدة للناس نفسهم أو المصلين نفسهم. مرات لما تروح مركز والله يقرون من المائدة، يقرون من النساء، تحس فيه شوية يعني من الأنعام، تحس يعني تدش غير الرهبة، تحس في تحدي مع النفس. صحيح. الصورة هذه أنا ما قرأت فيها من زمان، أبي أراجع، فأبي أراجعها وأبي أدش وأقرأ وأثبت حفظي فيها. فهني المراكز الرمضانية يعني فائدتها للحافظ قبل لا تكون يعني جامعة للناس على سماع القرآن وعلى الصلاة والدعاء والذكر. ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دائما إلا قبلته. أثر قيام الليل شيخ اليوم سواء في الإمامة أو في المنزل في البيت، يعني أثر قيام الليل على حافظ القرآن شيخ أحمد. الله عز وجل يقول إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلة. القرآن مراجعته في رأيي أنا يعني وتجربتي الشخصية ما يثبت إلا في الصلاة. الله أكبر. أبدا لا تبحث عن تثبيت الحفظ وأنت ما تصلي فيه. يعني أكثر ما يعني السور اللي صليت فيها خلال إمامتي في الناس عندي أشد يعني حفظي فيها أقوى وأثبت من السور اللي ما يعني صليت فيها أو اللي صليت فيها قليل. صحيح. نعم صحيح. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. تحسين الصوت شيخ أحمد، صوتك الجميل تبارك الله. الله يحفظك. يعني شنو أثر على حافظ القرآن؟ هل اليوم الإنسان اللي الله سبحانه وتعالى من عليه بصوت حسن هل يستشعر آيات الله عز وجل وفهمها أكثر وتأثير على الناس أكثر، ولا ممكن أي أحد ممكن يؤثر ما لها أثر يعني؟ والله هو أول قبل لا نتكلم عن الصوت كخامة وكلحن يعني يعني يطرب الأذان. سبحان الله القراءة إذا طلعت يعني أو إذا صدرت من القلب تصل إلى القلب. صحيح. يعني كثير من القراء أصواتهم جميلة لكن متواضعة. صحيح. سبحان الله تجدها يعني أقرب من يعني أقرب لقلبك من صحيح. سبحان يعني الله. القراء كثر والتجربة هذه يعني الله اسألني واسأل فيها غيري. أي يعني نعم. تجد من إذا سمعته حسبته يخشى الله. بالضبط. هذا هو الضابط. هذا هو الضابط. البعض يعني يتجه إلى التطريب في القراءة بحيث أنه يعني يشد القلوب والآذان. لكن أبدا أنت اقرأ القرآن وأنت تعي ما تقرأ الله سيصل يعني بإذن الله المعنى إلى المستمع. فهذه رسالة إلى كل من يشاهدنا شيخ أحمد، أنت تقول اليوم سواء الله أعطاك صوت جميل ولا صوت، اقرأ القرآن بخشوع بقلبك وبقلبك، خلي قلبك حاضر يعني. صحيح. التجويد هو المقوم للأداء في تلاوة القرآن، هذا أولا. ثانيا من ناحية كصوت أرى بكثرة الاستماع للحفاظ أو للقراء المتقنين أصحاب الأصوات الجميلة. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. في سنة من السنوات في رمضان شعرت بتعب شديد وقررت أني أنا أعتذر عن صلاتي وإمامتي في الناس في مسجد الدولة الكبير. فاتصلت على والدتي الله يطول في عمرها وقلت لها يا يمه أنا قررت أني أنا أعتذر. فأبدت رفضها وقالت لي يا يمه لا تحرمنا أجر تلاوتك للقرآن. وقتها تذكرت الوصية اللي طلبها الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري من النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال له عليه الصلاة والسلام عليك بتلاوة القرآن فإنه نور لك في الأرض وذخر لك في السماء. الذخر هو الكنز والمال الذي تحتفظ به ولا تخرجه إلا وقت الحاجة. تلاوتك للقرآن وقراءتك للقرآن في الدنيا هو كنزك وذخرك يوم القيامة، فعليك بوسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح شذا به الأفواه
قربت عليك. والعين تبكي علها تلقاه، فحفظته وغدا وساما قد علاه. صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا. شدوا على الأسماع ما أنداه، فحفظته وغدا وساما قد علاه. صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا. شدوا على الأسماع ما أنداه. أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء